والى اخر فقراتنا بدنا نعيد مواليد اليوم، مواليد 25 طبعا أدار. بدنا نقول happy birthday لصديق بحبه كثير، بتوجه له تحية كبيرة، بتمنى له دائما الصحة تاج مكلله راسه، مني ومن كتار بحبوه. توني فارس، ينعاد عليك بالخير والبركة من عائلتك، من كل اصدقائك اللي هن كتار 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 بحبوك، دائما بهالابتسامه الحلوة، بهالاخلاق الراقية، دائما بتكبر المطرح اللي انت فيه. توني فارس، كل التحيات لك. وايضا happy birthday لكورين خليل. Happy birthday، ينعاد عليك. Happy birthday لتانيا دقق من اهلك، happy birthday من والدك خاصة، بتمنى لك الصحة. ندى القارح من اختك الاخت رفقه القارح، بتتمنى لك كمان الصحة والعمر الطويل، بتقول لك happy birthday. ايضا happy birthday لامال خوري، ليلى باسيل، والياس ناظر. كمان happy birthday لكل اللي بيحملوا اسم بشارة، اليوم بعيدهم. بنرجع بنعيد بشارة صفير اللي موجود ببوسطن، كل التحيات لك. واكيد بشارة غصين وروجيه شويري، ينعاد عليكم. ايضا happy birthday لمارك مدور، بشارة شرفين، وفريد حرفوش. و happy birthday ايضا لعمر صومه. هيك بنوصل لختام الحلقة من اجندا اليوم.